يا الله، السلام عليكم. شلونكم شباب؟ شلون الصحة؟ إن شاء الله يا رب الكل بخير. رجعنا وياكم فيديو جديد. هاي الطيور جاي الطير اخوان، قعدات كم واحد جاي يصفون، تعرفون بعد. اخوان جبنا طيور جديدة، جماعة الزواج يدللون. وصعدت الزواج اللي عندي. اخوان ذاك الاسود مالي، وهذا همين مالتي، هذا وهذا جبتهن البارحة، جبتهن والله. هسه حتى بعد ما صعدتهن المي، شلون صعد تحطهن بالمحمية. هاي لكل دبيتهن بالقاع، بعدهن ما مسويات ذن الصغار. هاي الطيور طايرة، مو بس هذا جبت اخوان، لا اشوفكم جبت بعد. اخوان جبت ذن الطيرتين، ذني مخاليف بالعواشر. هاد شفته بالعاشرة، هاي هم بالعاشرة لايف. هاي شلون كانها برمان عيون سود. هاي الطير كان خابطين انا واحد طلع. اخوان واحد قال لي بالتعليقات من طيرهن فتح لهن الباب خي يطبن. اصل ساعة فاتحين الباب ما يطبن. هاي الطيور من ساعة كانت تقلب على الجنحة، بس هذا من خبط دمرها، ما بقى طلع راح. خليها تنزل اخوان، هذا يمكن غريب وياها والله، يمكن ويانا غريب، يمكن. قد هسه طيرنا يعني 3 4 7. واحد قال لي لا تصافر يا صفارة يا اخوي. يا صفارة مو صفارة، هذه صافر هاي اخوان. هاي تور هلا خبطت، بس هاي قريبة هنا مال الولد، يمكن خبط واحد من يمنا النوم. لا قبل طبعا، هذا اللي يلعب خبطت اخوان. يلا روحوا اكشن، طيورنا ما بيها فصل حلو وقعت. خبطت اخوان، يلا تونسوا. نوب ما ادري سماها الطائرة من الطيرة. طلع بس كأنها ما اخذه والله، كأنها ما اخذه. هاي الطيور طلعت كأنها ما اخذه. هاي طيور قوية هاي والله. شفتوا يا اخوان طيورنا شلون طلعت؟ ايش قد ذاك؟ 1 4 5 6 7 8 9 10 11 12 طائرات مالتنا هسه. هنشيكن اخوان. 12 وذن 4 16 16 17 18 19. اخوان طيورنا كلهن موجودات الحمد لله. هاي الطيور شفتوا خبطان داير، يمكن مو ضربا داير، لو دايرين طلعن منهن. زين طيور خابطة تعرفوا لايف اهم زين الحمد لله. هاي بالشتاء يا اخوان اذا طير ما خابط لك الله يا عراق.
طبعا ها بدون ما اهف اخوان. يلا خلي اوفهم ينزلن. انه ينزلن من ورا ذني الحقيرات. خرب يوم فتحت لهن الباب والله. بابا حشوان نزل على اخوه خرب عارضك. بعداك وين طلع. هذن مو يعني اخوان والله العظيم لو ما تصوير هذن من الناس عدل الفجر ما اخلي قعدتي هيك تروح ببلاش. لا والله ساعة ونص ما اخليه ينزلن ذن على هذا الجو الحلو. بس والله جواهن بيض وهاي كان طلعت هذا سلمها هذا. يلا خلينا ننزل على متهم يشوفوهن اخوان. انا متهم ما اريد اني ننزل على ذن نوبانا بارها مو طالع وجبت ذن طيور خليت لهنا كيلو بقى. ذاك بعد ما ينزل طبعا. نجلس وانا صاعد بهاي الدباك. لا شرفت. ليش هيجي ليش قربت المجموعة. هاي المجموعة والله حتى انه ما يردني حطه. وهاي زواج الاخوان راح في زواج والله. يمكن ذاك رجع. لا مو هو طلع قبل. واخوان جناحه قوي ترى. بس بيها المتلك بيها الهاي بيها المحافر. هاي العباس عليكم هاي جناح الايسر اخوان والله بالقوة على روح والطير. هاي الجو. بس انتبهوا لي على الجناح. هاك هذا غريب لو ما لنا هذا. لا ما لنا باخوان طير ذاك مالنا ذاك هون. لا شرفك ليش حطيت هالخايس. اكيد راح تكتبوا لي بالتعليقات احمد ليش الطير ما حطت حطه واحده. احمد وليش اخوان ذن البقن هذني شادات توهن تعرفونهن يعني بالرابعة وبالخامسة. يعني طيور جنحها قوي. هو وهذا البقن ما الصيد همه بعمرهن. يعني طيور جنحها قوي. فذني مني يشوفن طيور جاي تريد تحطه يحطن وياهن. فما يحطن ما يقدرن يحطن لان جناحن ميبس يقدرن يطيرن. فيفترن داير وذني لا يوقعن بسرعة. هذا المخرط الذاب قبل يوقع. شفتوا هاي الطيرة منتهي. باعوا بقن ذن مع العلم انها تعبانات بس لا ما يحطن. هاي طلعت هاي مشاكلها لا والله ما ادري. يلا وين تروح هي السورية والله جبتها قبل شمارتها حتى بعد ما زوجوا شمارتها. بس لا خلي يحطن ذن. هلا نزل الفحل مالتنا عليه. ريحة طن ازقن هذا يطير عليه. بس خليك مال جنحه. طب جوا ليش هذا. لا يا الله فحل هذا
خرب يومه. شوف اخوان فحل، يعني هسه هذا جبتهن منه، يا بربكم هسه ما يستحي. قال لي لا والعباس طوال. قلت له والله هذا فحل، والله العظيم قلت له فحل والله، وانا ما اريد اوقف بالشارع وظل عامل 3 سنوات وما عاملته والله. دقيقة اخوان ما رخصتكم، جانا وياكم اخوان. المهم هذا شوفه شو تسوي بي، يمكن حتى الطيب. ذني خوات 2 راحن. شوف وجهت حلو. اخوان ذني فد يومين 3 بس خلي ياخذن على المكان يعاينه واطلعهن. حتى هاي الكرتون لسان صعدت. بطير جوعانة، ايش راح يطببها؟ جوعانة شنو شبعان. هذا الفحل كبير كلش كبير هذا. طبعا اخوان مثل ما يقول راح نرضي كل الاطراف. ان شاء الله راح اجيب زوج لو زوجين حمر. ماشي اخوان، ايش راح اسوي؟ راح نطلع منهن فرخات، عندي جو 2 خضار نوقفهن وياهن ونظل نخرج نوقف ونخرج وهكذا، لان الاسعار يعني كلش نار شوية. بنقول واحد ما عنده كان هالقد يعني يجيب سطح 20 لو 30 على 25,000 ترى هواي. بعد ذاك الملطلط وين راح؟ ملطلط. شوفوا ذن اخوان بعتني يطيرن، ذني بنات فصل حتى هسه يطيرن، بس عم طيورنا طلعت بس خاي كملن تصفات. لا والله ما خليهن ينزلن، لو مو جواهن قبل ما خليهن ينزلن. هذا هسه خليه يكمل، ما بقاله شي اسبوعين. بعد زواج العمي دولة وعلم، زواج الانيان عشق. المتابعين القديمين كلش هذا الزاج الاسود يعرفون خواته من وكانن يسوون والله يطيرن بعد ما ينزلن 3 ساعات 4 يطيرن والله العظيم. هاي الطيارة لحد الآن ما زوجت تدرون، تانية فحلها ما أعرف شنو يابا ما يجي زوج رحمة على والدي. بس هاي الطيارة كلش حلوة، عيون سود وبرماني، بس مو برماني. بس هذا والله قلت له هذا فحل، قال والله طيارة.
حلف قال طير، قلت له عمي يلا هو طايرة مو طايري. يلا الحمد لله والشكر. هذا البطل مالنا، هذا كنت طايرة بدون نفية بدون ما زاود، بس لازم حله. والله الفحل كلهن وقفتن بس على الحلة. او جبت لهن طواير. هذا همية، ذاك همية الورقي، بس ما عدا هذا هو طايرته ذاك البزرق. هذا وينه ذاك من على الحلة، كلن على الحلة. مليت ماكو، اريد اجيب طاير ماكو، حتى جبت هاي الرزية، جبت هاي المكلشة. وين اصور انا؟ في ذاك اليوم عاد كاتب وين اصور يا معود. يلا عيني المقطع صار طويل. اخوان اشتركوا بالقناة وخلونا لايك، عمود نستمر وياكم، والقادم افضل ان شاء الله. تحياتنا لكم، في امان الله.